السلام عليكم بنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو متنوع على les vidéos اللي مداري نحطهم لكم. Bon، جيتكم بجهاز العروسة و même تاني الحنة والفاتحة تاع العروس اللي احنا ناس الغرب نديروها في la salle. تما شاركتكم كاع منهم شوية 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 هكا باش تدو des idées. Bon، هنا كيما راكم تشوفوا هنا بداو يخملوا في جهاز العروسة، هذه بنت عم راجلي. قلت نصور لكم شوية شوية. Bon، هنايا كنت نصور لكم في هاد les sabots كاع اللي داتهم معاها. ومن تحت كاين شناقل، ما بغيتش نعاود نجبدهم، فات فيا سقمتهم عاد باش تفكرت نصور. المهم بنات، كيما راكم تشوفوا انا عجبني هاد ال sabot، قلت نوريه لكم وشوفوا les sabots الاخرين كيفاش دايرين. كاين تاع les talons، كاين تاع bas، كل واحد وكيفاش. المهم هنا بنات، هذا ال sac بزاف بزاف شباب، شوفوا كي داير. Bon، هاد الجهاز تاع عروسه جهزت غير في شهر، même pas شهر كملت صوالحها. على بها قلت نعطيكم تشوفوا شوية وتدوا افكار تاني من هاد الجهاز تاع اليوم. غير شوية شوية، ماشي ما شاركتش معاكم كل شيء، mais شوية شوية وصاي. هنايا هذا بغيت نشاركه معاكم تاع Dermactive. بزاف شباب، ديرها بنت عم راجلي، قلت نشاركه معاكم. Normalement يكون يدير 150,000. تما اللي عندها الحب في وجهها ولا يجي عليها، واللي عندها وجهها صافي وكاع تما normal. وهذا هو المكياج تاعها، حاجة خفيفة مداتش بزاف كيما راكم تشوفوا. اي حاجة déjà راهم يروحوا عند la coiffeuse وكاع، تما تدي غير حاجة تاع دار ولا حاجة تاع مناسبة خفيفة وكاع، راكم عارفين. ال cosmétique كانت دات بزاف تاع les cosmétiques، والمكياج ما مشيت لتم شوية شوية. كاين هاد ال trousse و trousse تاني واحدة اخرى ما صورتهاش. هادو les draps اللي داتهم كيما راكم تشوفوا. تاني دات فاليزا spéciale les cadeaux تاع اهل العريس. وهنايا هادو هما الحوفه اللي داتهم، كانوا خيطتهم لها في الدار. هادي المخايد تاع ال couette وكفرطات تاني ما داتش بزاف، حاجة خفيفة. Même هما قالوا لها ما تكثريش الجهاز، تما دارت على حساب راجلها، كلشي عندهم وكاع. وساكنه مع اهل الزوج، تما قالوا لها ما كان لها تكثري الصوالح بزاف. هنا كما راكم تشوفوا هاد السلة spéciale تاع les brumes وكاع. وهنايا هاد ال couvre-lit اللي داته في ال rouge بال blanc كما راكم تشوفوا. هنايا كانت دارت هاد السلة spéciale للروايح، وهذيك spéciale تاع ال cadeau تاع راجلها. وهنايا هادي تاع الصبابيط اللي كنت وريتهم لكم. Les tapis كما راكم تشوفوا، les كوفرطا simples هادوك تاع الخريف، كانت دات زوج منهم. وهنايا هذا هو ال cosmétique تاعها. Voilà، غادي نعاود نولي لكم تشوفوا تاني كاع بالتفصيل شوية شوية، خير من هكا كنت نصور بالخف. كما راكم تشوفوا les cosmétiques، دات هاد السلة كلشي بال rose وتاني فيه ال jaune. Voilà، هذا هو، حاجة خفيفة ظريفة بلا ما تكثر عليها التغنجيق كيما درت انا. نص الصوالح ما تستحقيهمش. كاش نهار ان شاء الله ندير لكم، شحال من وحده تقولي ديري لنا فيديو تاع الصوالح اللي ندمتي عليهم في جهازك وكاع. دوك غير نكون قاعدة ان شاء الله في الخريف، راكم عارفين الخريف نقعدوا فيه ما يكون فيه والو، ماشي كيما الصيف يكون واعر ضياف وكاع، راكم عارفين. تما في الخريف ان شاء الله نقول لكم صوالح، ندير لكم فيديو على الصوالح اللي ندمت عليهم واللي ما سحقيتهمش بزاف وكاع. ان شاء الله لكتب ربي. قولوا لي نتوما شنو الفيديو اللي راكم باغيني نديره لكم. Bon، هذه تاع les pinceaux كيما تاعي اللي ني درتها في la chambre تاعي، والروايح تاعها وكاع. هذا هو الجهاز، هادو هما les valises تاعها، شاتهم جايين simples تاني شابين بزاف. Même هاد les sorties de bain تاعها درتها في ال rose تاع Hermès كيما راكم تشوفوا قدام عينيكم. الجهاز شوية صعب كما تعرفوا البنات، ما تعيط شريت شي تقولي ما شريت هكا، وهي كانت غايدتها وتقول لك ما شريت والو ما درت والو. المهم ربي يجعل الطيب بيناتهم، الله يرزقها بالذريه الصالحة ان شاء الله هي وانتم تاني كاع اللي قلتوا امين. انا عجبني السلة تاع cosmétique تاع راجلها كيما السلة اللي درتها لراجلي، انا درت له نيفيا وهي دارت له تاع فيولا كيما راكم تشوفوا، مع les masques والصابون وكاع راكم عارفين، dentifrice، بروسه، كلشي. راكم عارفين cosmétique تاع الراجل ما يديرش بزاف، ما يسحقش، يسحق غير shampoing après shampoing ça y est. المهم liquider عليك ال cadeau ça y est. وهنايا هادو les cosmétiques تاعها دارت تاع Flux Care، ودارت تاني تاع Dove. Dove جابوه لها تاع راجلها، ودارت هي تاني تاع فيولا روحها، ومانيش عارفه هذا اللي عقلت عليه. نروحوا la salle بنات. هنايا في la salle كيما راكم تشوفوا هنا قبل ما يحطوا فطور صورت لكم، ونخليكم تكملوا la vidéo تاع la salle وحدكم وتشوفوا واش جابوا لها في الحنة وكاع. المهم قال غير نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. يا.